هو عشان لقيتني بنت ظروفها صعبة عقلك قالك دي سهلة وقريبة وكل شيء هيبقى متاح معايا؟ لا يا قلبي، اصحى. أنا صحيح ظروفي زفت، بس الله الغني عنك وعن شغلك يا عم الأمور. أهلا بيكم في قناتكم، قناة قصص حدثت بالفعل. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصل لكم كل جديد. ويلا بينا نبدأ قصة النهاردة. أنا رانيا، 32 سنة، من القاهرة، جميلة الحمد لله زي ما الناس بتقول. حكايتي بتبدأ لما أمي وأبويا ماتوا في حادثة عربية، وكنت أنا ساعتها في ثانوية عامة، وما كانش ليا حد غير أختي اعتماد الكبيرة وعمي نعيم وخالد ابن عمي. أختي اعتماد كانت أكبر مني ب10 سنين، وكانت ساعتها بتشتغل محامية وناجحة في شغلها كمان، لكن للأسف ما كانش فيه نصيب إنها تتجوز، وده لأن ما كانش فيه عرسان بيتقدموا لها، ويمكن ده اللي خلاها تاخد موقف من الرجالة ومن الدنيا كلها. ممكن كمان يكون ده اللي تسبب إنها تكون شخصية عدوانية وجامدة وقاسية جدا، ده غير إنها أصلا حريصة لدرجة البخل المفرط. بس الحاجة الوحيدة اللي كانت مصبراها على سنوات العنوسة اللي عاشتها هو حبها لخالد ابن عمي، وبالرغم من إنه كان حب من طرف واحد، لغاية ما في يوم عمي نعيم اتصل باعتماد أختي وقال لها إنه هيجي البيت عندنا ومعاه خالد ابنه عشان الفرح يدخل بيتنا ويبقى زيتنا في دقيقنا. طبعا اعتماد فهمت إن الكلام على نفسها وإن خالد جاي يخطبها هي، لكن المفاجأة إن خالد جه تقدم لي أنا، وعمي طلب من اعتماد إيدي لخالد. طبعا اعتماد ما قدرتش تعترض عشان عمي ما يزعلش، لكن اتعللت بإنها هتسألني عن رأيي الأول. بالنسبة لي أنا خالد كان مش بيمثل لي أي حاجة، وما كانش أكتر من ابن عمي وزي أخويا الكبير، لأنه مقارب في السن لاعتماد أختي. وطبعا أنا ما كنتش أعرف أي حاجة عن موضوع حب اعتماد لخالد، لأنها ما كانتش بتتكلم معايا في أي حاجة، وما كانش في بيني وبينها أي حوار أبدا، وما فيش بيني وبينها أكتر من الأوامر وبس. المهم أختي اعتماد استنت بعد المدة اللي ادوها عشان نفكر ونرد عليهم، وراحت لعمي بعدها وقالت له بإني رفضت الجواز من خالد بدون حتى ما تاخد رأيي، وعشان اعتماد تخلص مني وتقتل الأمل عند خالد في جوازنا خالص، وافقت على أول عريس اتقدم لي، وده كان جارنا أشرف. وأشرف كان عنده ظروف صحية ومشكلة مرضية مزمنة في القلب، وأمه كانت عايزة تفرح بيه، بس أشرف كانت ظروفه المادية صعبة وما كانش عنده فلوس عشان يتجوز. وبالرغم من كده اعتماد وافقت على أشرف وغصبتني أسيب تعليمي وأجبرتني إني أتجوزه، وفعلا اتجوزت أشرف، وعشنا في أوضة في شقة أمه اللي شغلتني خدامة ليها ولبناتها. وأمه دي كانت بتعايرني بلقمتي لأنها كانت هي اللي بتصرف علينا أنا وابنها، لأنه ما كانش بيشتغل بسبب مرضه. واستمر الوضع على ده الحال لمدة 5 سنين. كنت أنا خلفت ساعتها بنتي دينا اللي ملت عليا حياتي كلها. لكن بعد جوازي من أشرف ب6 سنين مات أشرف، ورجعت أنا لبيت العيلة، وهي الشقة اللي كنا عايشين فيها أنا واعتماد مع أبونا وأمنا. ومن يوم ما خدت بنتي ورجعت لاعتماد وهي بتعايرني بإني فشلت في جوازي، وإني جيت وجبت لها معايا بنتي عشان أزود عليها الحمل، وطلبت مني إن أشتغل وأتكفل ببنتي، لأن مش هتصرف عليا مليم ومش هتديني رغيف عيش أكله أنا وبنتي. وكان عندي مشكلة ساعتها، وهي هشتغل واسيب بنتي فين؟ إذا كانت أختي مش بتطيق بنتي أصلا فأكيد مش هسيبها معاها، وكمان البنت صغيرة 5 سنين، يعني ما ينفعش تفضل لوحدها. وفي يوم خرجت اعتماد من البيت وما سابتش رغيف عيش واحد في البيت، وبنتي فضلت تعيط وتقولي أنا جعانة يا ماما. قلت لها حاضر يا حبيبتي اصبري، خالته هتيجي وهتجيب أكل معاها. وكنت طبعا بقول لها كده عشان أصبرها، ورحت لحماتي أخد منها أي فلوس أصرف بيها على البنت لغاية ما اتصرف. لكن حماتي ردت بقسوة بقولك إيه، مش قادرة تصرفي على البنت هاتيها وإحنا نصرف عليها، لكن مش هتشوفيها تاني. قلت لها لا، ما اقدرش استغنى عن بنتي، دي نور عيني. قالت خلاص مفيش ولا جنيه هتاخديه مننا. بصت لها من غير ما اتكلم، وعزة نفسي منعتني ان اطلب منها حتى سندوتش للبنت، وما قلتلهاش حتى ان البنت بتصرخ من الجوع طول النهار. واخدت بنتي وخرجت، بنتي بتبكي من الجوع وانا كمان قعدت اعيط، حاسه بالعجز وقله الحيله. وفي الوقت ده خطرت على بالي صاحبتي من ايام الدراسه. رحت لها شرحت لها ظروفي كلها وعرفتها اني صعب ان اشتغل عشان البنت حاسبها فين ولا مع مين. قالت لي
عندي حل لمشكلتك. قلت لها إيه هو الحل؟ قالت لي في واحد أنا بشتغل عنده وممكن يشغلك. قلت أيوة بس هيشغلني إيه؟ وبنتي هسيبها فين؟ قالت لي لأ ده حنين وبيتعاطف مع الحالات اللي زيك وممكن يسمح لك بإنك تاخدي البنت معاكي الشغل. قلت لها يا ريت يا عزة، وده ممكن نروح له إمتى؟ قالت لي استني بكرة وأنا هكلمك، وأول ما اتصل بيكي تيجي تقابليه. شكرتها طبعا بعد ما وعدتني بإن مشكلتي هتتحل وهعرف أشتغل وأكل بنتي. وقامت عزة وعملت لنا وجبة أكل وأكلت دينا. المهم روحت البيت بدعي ربنا إن عزة تصدق في كلامها، وفعلا صاحب الشغل يوافق إنه يشغلني ومعايا بنتي. وتاني يوم لقيت عزة بتتصل بيا وبتقولي هاتي بنتك وتعالي فورا. وطبعا أنا كنت هطير من الفرحة، وبسرعة لبست ورحت لمقابلة صاحب العمل. ولما دخلت الشركة انبهرت، صرح عظيم، إيه الهيلمان ده؟ ودي دنيا مختلفة تماما عن الدنيا اللي أنا أعرفها. ولما وصلت للسكرتيرة لقيت عزة مستنياني عندها عشان تدخلني لصاحب الشغل. ودخلت مع عزة وشفت على المكتب شاب في الثلاثينات من عمره، وسيم جدا وساري جدا جدا ومنمق ومهذب ورقيق وشيك، وبيمتلك عدة الشغل اللي بيقدر فيها يوقع أي واحدة في شباكه. وكان الشاب ده اسمه ماهر بيه، وطبعا لاحظت نظراته اللي كانت بتتفحص كل نقطة في جسمي، وكان واضح كمان إني عجبته جدا، بدليل إنه طلب من عزة تخرج وتقفل الباب بعد ما تاخد بنتي معاها وتجيب لنا حاجة نشربها. ولما خرجت عزة بدأ يهمس ويتنحنح ويبدي استعداده لمساعدتي بكل الطرق. قلت له يا فندم أنا كل اللي أنا عايزاه إن حضرتك توفر لي شغل أصرف منه على بنتي. في اللحظة دي قرب مني ماهر بيه وهو بيحاول يلمسني بطريقة قذرة، وهو بيقول أنا هعمل لك كل اللي انت عايزاه بس تريحيني. فوقفت بسرعة وبعدت إيده عني وشغلت له اسطوانة رتح بصوت ثلاثي الأبعاد، وقلت له بعلو صوتي في إيه يا عم النحنوح؟ اهدى وهدي نفسك، هو عشان لقيتني بنت ظروفها صعبة عقلك قالك دي سهلة وقريبة وكل شيء هيبقى متاح معايا؟ لا يا قلبي اصحى، أنا صحيح ظروفي زفت بس الله الغني عنك وعن شغلك يا عم الأمور. طبعا الموظفين كلهم في الشركة سمعوا صوتي، وفي اللحظة دي جت واحدة من زوجاته للشركة بعد ما اتصلت بيها واحدة من الموظفات وقالت لها إن في بنت معاه في المكتب واللي هي أنا طبعا، وقالت لها إن الباب مقفول. وفي لحظة لقينا عزة داخلة علينا بسرعة وبتنبه ماهر بيه بإن مراته جاية ومعاها رئيس مجلس إدارة الشركة وبعض الموظفين. في اللحظة دي لقيت ماهر بيه بيعرض عليا عرض غريب ومفاجأة في نفس الوقت، قال تتجوزيني؟ وقبل ما جاوب دخلت مراته ومعاها الموظفين، وكان واضح إنها كانت عايزة تفضحه في الشركة. قالت اتفضل يا فاروق بيه شوف المسخرة والقذارة اللي بتحصل في الشركة. رد ماهر بيه في إيه؟ ردت مراته قالت أنا اللي بسألك قدام الكل، البنت دي هنا ليه؟ وقافل عليك الباب أنت وهي ليه؟ وما تحاولش تكذب لأن في عليك شهود وسمعوا خناقك أنت وهي واستغاثتها منك. رد ماهر بيه بثقة البنت اللي انت بتتكلمي عنها دي تبقى مراتي. بصيت له بعد ما سمعت كدبته وكنت خلاص هعترض، بس مسك ايدي وهو بيقول خلاص يا رانيا يا حبيبتي مفيش فايدة، لازم الكل يعرف بحقيقة جوازنا، وهو كده كده احنا كنا هنشهر جوازنا سواء دلوقتي ولا بعدين. في اللحظة دي خرجت مراته وهي خلاص بتموت من الكيد والغيظ لأنها ما حققتش مرادها في إنها تفضحه. وانشغل ماهر بيه مع رئيس مجلس الإدارة اللي بدأ يعتذر على اللي كانت هتعمله داليا هانم. وخرجت أنا مع عزة وسبت مكتب ماهر بيه، لكن أنا ما كنتش فاهمة حاجة، بس عبير فهمتني بالراحة. قالت لي الست اللي كانت هنا من شوية دي داليا هانم مرات ماهر بيه، وأبوها هو رئيس مجلس إدارة الشركة وكاتب لداليا أمواله كلها. قلت بس إزاي الراجل ما زعلش لما ماهر بيه فهمه إنه متجوز على بنته؟ قالت لي داليا هانم مش بتخلف، وهو متفق معاهم من ساعة ما اتجوزها إنه ممكن يتجوز في أي وقت بسبب الخلفة. بعد ما فهمت كنت ناوية أخد بنتي وامشي واشوف شغلي في أي مكان تاني، لكن اتفاجئت بماهر بيه وهو بيقول لي رايحة فين؟ قلت له همشي. قال لي لا انتي ناسية إن الناس اللي بره دول عرفوا إنك مراتي؟ قلت له أيوة أنا عارفة، أنا عملت كده عشان تخرج من الموقف السخيف اللي كان من شوية. لكن قبل ما جاوب لقيت ماهر بيه بيقول اسمعي يا رانيا، أنا فعلا من زمان بدور على بنت محترمة ومؤدبة وتكون بتخلف، لأني فعلا نفسي يبقى عندي ولد يشيل اسمي، وأنا النهاردة اختبرتك واتأكدت من أخلاقك. قلت إيه؟ بصيت له وأنا مبسوطة قوي
قلت خلاص تقدر تيجي تقابل أختي الكبيرة وعمي. وجا ماهر بيه زي ما وعد وقابل اعتماد أختي، لكن اعتماد عشان توقف الجواز قررت تعجز ماهر بيه لأنها وضعت شرط تعجيزي قوي، فقالت إن ليها شرط عشان تقبل بجوازه مني كضمان ليا عشان ما يطلقنيش في أي وقت. قال لها شرط إيه؟ قالت تكتب على نفسك شيك على بياض يستحق الدفع في حالة طلاقك ليها في أي وقت. بصلها كده وقال أنا موافق. طبعا هو ما كانش ساعتها يقدر يرفض شرط أختي عشان الفضيحة اللي كانت مراته هتعملها له لو أثبتت إنه كان بيكذب قدام أبوها. وبالفعل تم كل شيء في كام ساعة، ومرة واحدة لقيت نفسي زوجة ماهر بيه. صحيح اتنقلت العيشة حلوة ومريحة، لكن جوازه مني وراني الويل وسواد الليل. اكتشفت إنه متجوز كتير وطلاقه كتير، لأنه كان بيحرص إنه يكون على ذمته 4، وكان يغير في أسماء ال4 كل فترة بزوجات جديدة، يطلق واحدة ويستبدلها بواحدة تانية. لكن العلاقات القذرة كانت بدون حساب، وده لأن البيه كان بيمل بسرعة وفلوسه كتير، أو بمعنى أصح فلوس مراته اللي مش عارفة تمسك عليه علاقة من علاقاته القذرة. وفضلت على الوضع ده وأنا صابرة وساكتة، وكنت بشوفه وبسمعه وهو في أوضتي ومعاه كل يوم واحدة شكل. ولما كنت بعترض يقولي مش عاجبك الباب يفوت جمل، امشي وارجعي لأختك. وكنت صابرة وساكتة على القهر ده عشان على الأقل بنتي بتلاقي أكل كويس ونومة نظيفة، وقلت هي عيشة والسلام بدل ما تبهدل أنا وبنتي. لغاية ما في يوم لقيته عايش قصة حب مع واحدة رقاصة، وقدرت الرقاصة دي من خبرتها تستحوذ على عقله وكل تفكيره. ولما دورت وراها عرفت إنها متجوزة، وعرفت اسم جوزها. وفي ليلة كانت جاية معاه كالعادة، فدخلت عليهم أوضة النوم وهددتها بإني أعرف جوزها وأعرف كل حاجة، وقلت لها عنوانه معايا وهعرفه بكل حاجة لو ما بعدتش عن جوزي. وكمان هددت جوزي، قلت له هقول لمراتك كلهم العلاقة اللي انت بتعملها، وتحديدا بنت رئيس مجلس الإدارة. قام جوزي قام وباس راسي وطلب مني العفو، ووعدني إنه هيسيبها، واقتنع بكلامي وعاد لصوابه. وفعلا ما بقاش بيجيبها البيت، بس عن طريق الصدفة عرفت إنها اتطلقت من جوزها، وإن جوزي قرر يتجوزها. وفي ليلة جوازه كانت فيا نار بتغلي، وخصوصا لما شفته بيلبس وبيستعد للفرح. وقررت إن أنا أنهي المهزلة دي، وطلبت منه الطلاق. وفعلا دخلت الجناح اللي كان في الفندق وأنا جوايا نار، وكنت ناوية أن أصرخ فيه وأقول له طلقني. بس قبل ما أدخل لقيت دخان بيخرج من الأوضة، ولما حاولت أدخل لقيت حريق هايل في الأوضة، وما قدرتش أشوف أي حاجة بسبب الدخان الكتير. ومشيت بسرعة واتصلت بالإسعاف اللي جت بعد ما النار أكلت الأوضة كلها باللي فيها، واتفحمت جثة ماهر. وبعد ما جاء رجال الشرطة وأخدوا الجثة، الطب الشرعي أظهر مفاجأة كبيرة قوي، وهي إن ماهر ما اتقتلش بالحريق، ولكن إنه اتقتل بطعنات متعددة بسكين حاد. وكان السؤال هنا مين اللي قتل ماهر وإمتى ودخل إزاي وأنا بره الأوضة لما كنت بستناه في السويت، وإيه مصلحة القاتل من موت ماهر؟ وطبعا أصابع الاتهام كلها كانت بتشير عليا أنا. عشان كده أنا كان لازم أعمل حاجة مهمة جدا وخطيرة. لو عايز تعرف باقي أحداث القصة تابعنا في الفصل الثاني. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان يوصلكوا كل جديد.